متابعي قناة إسلام المصري، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جديدة عن الشاحنات، وبالأخص هنتكلم النهاردة عن مرسيدس أكتروس ام بي 4. هنتكلم عن حاجة مهمة في دايرة البي اس، اللي هو بلف الدوسة أو البريك فاليو سنسور، اللي هو شايفينه قدامنا في الصورة، اللي هو بيكون في الجانب اللي هو جانب السائق، في الجانب الشمال من الشاحنة. اللي هو زي ما شايفين طبعا انه في جزء كهربي وجزء نيوماتيك. بلف الدوسة وظيفته ان هو بينقل الحركة الميكانيكية اللي هي ناتجة من دوسة السائق لإشارة كهربية لكنترول البي اس. من خلالها بيقول له الدوسة قد ايه بالظبط، يعني بيحول مقدار الدوسة دي او القوة بتاعة دوسة السائق، بيحولها لإشارة كهربية اللي هي كنترول البي اس يقراها، بحيث ان هو ياخد الإشارة دي ويحولها لأكشن مع بلوف الهواء اللي هي خاصة بالفورمولا البريك سنسورز او البريك فالفز، بلوف الهواء اللي هي الخلفية والأمامية، اللي هي بتقوم بفتح وإغلاق الهواء عشان يعمل الفرملة أو يعمل فرملة العجل بتاع العربية. فده وظيفته باختصار. طبعا في الحالة بتاعتنا هنا زي ما احنا شايفين في نوعين من البريك فاليو سنسور أو بلف الدوسة. في نوع اللي هو اللي فوق ده اللي هو شركة كينور مصنعاه، والنوع اللي تحت اللي هو شركة وابكو. في اختلاف طبعا واضح جدا لأي حد بيشوف البلف. طبعا شايف المكان الجزء الفيشة اللي فوق بيبقى في المنتصف البلف، وتحت منتصف السنسور بريك فاليو سنسور، وتحت في الصورة اللي تحت اللي هو تصنيع شركة وابكو في الجانب اليمين. والفنتليشن أو الجزء اللي هو بتاع طرد الهواء الزائد بيبقى اللي هو الجزء اللي فيه الشبكة اللي تحت ده، والجزء البلاستيك الأسود ده بيكون طبعا أكبر حجما شوية في الجزء اللي هو تصنيع شركة كنور، أو السنسور أو البلف الدوسة لتصنيع شركة كنور، من البلف اللي موجود في الصورة اللي تحت تصنيع شركة وابكو. طبعا الاتنين بيقوموا بنفس الوظيفة، لكن طبعا ده تصنيع شركة كنور وده تصنيع شركة وابكو. لو انت يعني ايه لقيت البلفين دول، لا الاتنين اشتغلوا على الام بي 4، لكن ده تصنيع شركة وده تصنيع شركة تانية، مفيش أي مشكلة. طبعا أكيد الاتنين شركتين، يعني شركتين كبار جدا جدا، ومعروفين ان هم متميزين في مجال تصنيع البلوف في الهواء والدوائر الالكترونيه الخاصه بدايره البي اس وكنترولات البي اس. فالاتنين يشتغلوا عادي في الام بي 4. حبينا ننبه عن المعلومه دي، وان نعرف الناس اللي هو ما يعرفش وظيفه البلف ده ايه بالظبط في العربيه، نعرفه ببساطه وظيفته في العربيه. وان شاء الله يعني انتظرونا فيديوهات قادمه هنشرح فيها ان شاء الله اجزاء كتير في الشاحنه الاكتروس ام بي 4. لو اول مره تتابعنا تدوس سبسكرايب وفعل الجرس، وان شاء الله لو الفيديو عجبك دوس لايك، ولو في اي ملاحظه وتعليق منتظر تعليقاتكم اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.